السلام عليكم. اذا نتمم دروس الكيمياء بالنسبه لي ترون كوما وندوزو للدرس السادس. اذا قبل ما نبدا هذا الدرس نتمنى تكونوا حصلتوا على نتائج جيده ومرضيه للجميع ومزيد من المثابره ومن الاجتهاد. والنصيحه اللي نقدم لكم بالنسبه لهذا الدروس ديال الكيمياء ان اللي كان ما ضبطش في الدوره الاولى الدرسان ديال لو موديل دو لاتوم جيومتري دو كيلكو موليكول، يعني هذه هي الفرصه في هذا العطله يقراهم بشويه عليه ويضبطهم، لانهم دروس اللي هي مهمه واللي انت مطالب انك تكون ضبطتي داكشي اللي المفاهيم اللي كاينين في هاد الدرسين، يعني باش تفهم بسهوله الدروس اللي جايه من بعد. لان ما يمكنش انت تفهم دروس اللي هي اكثر تعقيد وانت مازال ما كتعرفش تفرق ما بين كاتيون انيون، مازال ما كتعرفش تكتب لا ستركتور الكترونيك دي زيليمون شيميك. يعني هادو حوايج اللي خصك تكون ضبطتيهم في الدروس الاولى. إذا ندوزو للدرس ديالنا سي لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون شيميك، يعني الترتيب الدوري للعناصر الكيميائيه. إذا مع تزايد تواجد وفرة هاد العناصر الكيميائيه في الطبيعه، يعني فكروا الكيميائيون ان خصهم يلقاو شي طريقه باش يرتبوا هاد العناصر الكيميائيه. إذا اول واحد نجح في الترتيب ديال هاد العناصر الكيميائيه هو مونديلييف. إذا هاد مونديلييف هو واحد الكيميائي روسي اللي نجح انه يرتب هاد العناصر في واحد الجدول اللي سميناه طابلو دو مونديلييف اللي عطاه لنا في 1869. انا داك شحال كان من اليمون شيميك، يعني من عنصر كيميائي كان 63. اذا نرتب هاد العناصر الكيميائيه في واحد الجدول، لان هو هذا الجدول. هاد الجدول باش يرتب هاد العناصر اللي فيه، يعني هو اعتمد على جوج الحوايج. اول حاجه لي زيليمون سون كلاسي سولون لا كرواسمون دو لور ماس اتوميك، يعني هاد لي زيليمون شيميك مرتبين حسب التزايد ديال هاد لا ماس اتوميك، يعني على التزايد ديال الكتله الذريه اللي غادي نتعرفوا عليها في الدرس الجاي. مثلا هنا 9.4 24 65، وكذلك رتبهم على حسب لور بروبريتي شيميك، يعني اللي كنلقاوهم في ميم لين راه عندهم مميزات كيميائيه متشابهه، يعني جمع داك لي زيليمون اللي عندهم المميزات متشابهين في نفس السطر. وكذلك بالذكاء ديال هاد مونديلييف، يعني هو تنبأ ان غادي يكونوا شي عناصر كيميائيه اللي خلى دار بلاصتهم علامه استفهام، اللي عرف الخصائص ديالهم يعني المميزات الكيميائيه ديالهم، ولكن في ذاك الوقت مازال ما كانوا اكتشفوهم، وبالفعل تم اكتشاف هاد العناصر. يعني بطبيعه الحال هاد العناصر راه ما بقاوش 63. اذا لحد الان راه كاين 118 اليمون شيميك، يعني 118 اليمون شيميك لحد الان اللي تكتشفوا، بما ان الابحاث تطورات ويعني ولاو كيعرفوا المكونات ديال الذره وغير ذلك. يعني راه طرأت واحد التعديلات على هاد الجدول. والجدول اللي كنخدموا به دابا هو طابلو بيريوديك لي اكطويل، يعني اللي كنخدموا به دابا اللي فيه 118 اليمون شيميك مرتبين على هاد الشكل. اذا حنا بطبيعه الحال هاد العام ما غاديش ندرسوا هاد العناصر كامله، قلنا كندرسوا داك لي زيليمون اللي عندهم لو نيميرو اتوميك زد صغر ولا كيساوي 18، وبالتالي حنا غادي ندرسوا غير هاد 3 لين الاولين، يعني 3 سطور الاولين من هاد الجدول. بطبيعه الحال هادو راه غير معلومات كيعطيو منا باش نعرفوا نقراو الجدول. اذا هنا شنو غادي ندرسوا حنايا؟ هاد 3 ديال لي لين الاولين، وغادي نسميوه طابلو بيريوديك ريدوي، يعني المختصر. اذا لو طابلو بيريوديك اللي غادي ندرسو فيه 18 اليمون شيميك من الهيدروجين حتى لارغون. دابا باش نعرفوا كيفاش ترتبوا هاد العناصر غادي نكتبوا لو نيميرو اتوميك دو شاك اتوم. اذا بالنسبه للهيدروجين زد est égal 1، بالنسبه للهيليوم زد est égal 2، بالنسبه للليثيوم زد est égal 3، الفوسفور 15، soufre 16، الكلور 17 et l'argon 18. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نكتبو لا ستركتور الكترونيك ديال شاك اتوم. مثلا الهيدروجين سي K2 K1 puisque Z est égal 1، يعني عنده ان الكترون سي K1. بالنسبه للهيليوم سي K2، بالنسبه للليثيوم K2 L1. كندوزو
لا كوش الثانيه ال. من بعد ما كتبنا لا ستركتور الكترونيك دو شاك اليمون شيميك، شنو هما لي زوبسيرفاسيون ديالنا؟ ان الا شفنا هاد الجدول مزيان كنشوفوا هاد لي زيليمون شيميك سون رونجي par numéro atomique croissant. Donc كنشوف هنا 1 2 3 4 5 jusqu'à 18. شنو هي الملاحظة الثانية؟ أن هاد les éléments chimiques dont les atomes ont le même nombre d'électrons sur leur couche externe se trouvent sur la même colonne. يعني إلا شفنا هاد les éléments اللي كاينين في même colonne كنلقى هنايا K1، هنايا لا couche externe L و L1، وهنايا لا couche externe M و M1، يعني même électron، يعني même nombre des électrons sur la couche externe. هنا عاوتاني 2 هنا 3 4 4، يعني اللي كينتميو نفس كولون راه عندهم نفس هاد لو نومبر، يعني العدد ديال لي زيليكترون في لا كوش اكسترن. هاد لي كولون هادو شنو كنسميوهم لي جروب، وبالتالي هذا كنسميوه جروب 1، هذا جروب 2، هذا جروب 3، هذا جروب 4، هذا جروب 5، يعني هاد لا كولون 5 نسميوه جروب 5، هذا جروب 6، هذا جروب 7، وهذا جروب 8. شنو الملاحظة الثالثة اللي يمكننا نلاحظوا؟ أن les éléments chimiques se trouvant sur une même ligne ont le même nombre de couches électroniques. بالنسبة إلى خدينا الهيدروجين والهيليوم شنو كنلاحظوا؟ بأن راه عندهم ميم كوش، عندهم لا كوش ك. بالنسبة لهادو اللي كاينين في هاد السطر الثاني عندهم لا كوش ك ال. بالنسبة اللي كاينين في السطر الثالث عندهم لا كوش ك ال ام، يعني راه ما كندوزو لاكوش حتى كتعمر لاكوش اللي قبل. يعني هنايا فوقاش كنرجع للسطر فاش كتعمر لاكوش هنايا كاينه ك، حنا كنعرفوا بان لاكوش ك كتعمر ب 2 الكترون، بالنسبه للاكوش ال كتعمر ب 8 الكترون. اذا فاش كتعمر لاكوش كندوزو للسطر الثاني، فاش كتعمر عاوتاني هاد لاكوش كندوزو للسطر الاخر وكنزيدو كوش اخرى. اذا هاد لي زيليمون اللي كينتميو للميم ليني عندهم ميم نومبر دو كوش. اذا هاد لي زيليمون هاد لي ليني هادو كنسميوهم دي بيريود، وبالتالي عندي هادي بيريود 1. اذا هادو لي بيريود كاملين، هادي بيريود 1 بيريود 2 اي بيريود 3. اون جينيرال في لو طابلو بيريوديك اللي فيه 118 éléments كنلقاو 18 جروب، يعني 18 كولون، وكنلقاو 7 بيريود لان عندي 7 ليني. اذا بالنسبه لهاد لو طابلو بيريوديك ريدوي غادي ندرسو قلنا غير لي 3 بيريود الاولين، يعني لي 3 ليني الاولين، وغادي نشوفو 8 جروب. اذا في هاد لو طابلو قلنا بان لي زيليمون اللي كينتميو لنفس لا ليني راه عندهم ميم نومبر دو كوش. يعني الا عرفت انا لا بيريود لاش كينتمي هاد ليليمون شيميك راه غادي نعرف كومبيان دو كوش في لا ستركتور الكترونيك ديالو. اذا لو نيميرو دو بيريود كيساوي لو نومبر دو كوش. اذا هادي بيريود 1 راه عنده كوش وحده، الا كان بيريود 2 راه عنده 2 كوش، الا كان بيريود 3 راه كاين 3 كوش. بالنسبه لي جروب، يعني الا كنت عارفه انا شحال، يعني قلنا هاد لي زيليمون اللي مجموعين في ميم كولون شنو عندهم ميم نومبر دو ديليكترون في لا كوش اكسترن، وهاد لو نومبر ديال لي زيليكترون في لا كوش اكسترن كيعطيني لو نومبر دو كولون. يعني انا الا عرفت لو نومبر دو كولون غادي نعرف شحال كاين من الكترون في لا كوش اكسترن، ولا عرفت عاوتاني شحال من الكترون في لا كوش اكسترن غنعرف في اينا كولون ولا اينا جروب كينتمي هاد ليليمون شيميك. اذا هادشي اللي لخصتو لكم هنايا، لو نيميرو دو بيريود كيساوي لو نومبر دو كوش، و لو نيميرو دو جروب كيساوي لو نومبر دي الكترون سور لا كوش اكسترن. اذا بالنسبه لهاد الجدول هذا
راه ضروري خصكم تحفظوه، لان في التمارين راه يعني كيعطيو المعلومات ناقصين وكيعطيوك انك تعرف على هاد ليليمون شيميك. يعني خصك تلقى شي طريقه كيفاش تحفظ هاد العناصر وهما مرتبه. يعني تقدروا تعتمدوا على الطريقه اللي اعتمدنا حنايا باش نحفظوا هاد الجدول. يعني كتحفظوا على هاد الشكل. في السطر الاول كاين هي، وفي السطر الثالث ليبيب كنوفن، وفي السطر الثالث نامغال سيبسكلار. اذا هادشي باش حفظناه، هي ليبيب كنوفن نامغال سيبسكلار. ولا تلقى شي طريقه يعني باش تحفظ هاد الجدول اللي فيه 18 اليمون شيميك. دابا غادي ندوزو لي برينسيپو جروب. فاش كنقولوا جروب هما لي زيليمون اللي عندهم ميم نومبر دي زيليكترون سور لا كوش اكسترن. باغ اكزومبل الا قلت جروب 1 كنعرف بان راه لي زيليكترون دو فالونس في لا كوش اكسترن راه 1. قلت جروب 2 راه في لا كوش دو فالونس كاين 2 زيليكترون. قلت جروب 3 راه كاين 3 زيليكترون اكسترا. يعني الا قلت جروب 8 راه كاين في لا كوش دو فالونس 8 الكترون صوف هاد الهيليوم. دابا غادي ندوزو لي فامي شيميك. دابا فاش كنهضروا على لي فامي شيميك هما لي جروب شيميك، يعني لي زيليمون اللي عندهم ميم نومبر ديليكترون دو فالونس. لي زيليكترون دو فالونس هما لي زيليكترون اللي كاينين في لا كوش اكسترن. بما ان عندهم نفس العدد ديال لي زيليكترون، حنا كنعرفوا بان هاد لي زيليكترون في لا كوش اكسترن هما اللي كيشاركوا في التفاعل، يعني هما اللي كيكون عندهم واحد الدور اساسي. بما ان هاد لي زيليمون عندهم نفس العدد ديال هاد لي زيليكترون في لا كوش دو فالونس، يعني غيكونوا عندهم دي بروبريتي شيميك انالوغ. اذا شنو هما هاد لي برينسيپو جروب اللي غادي نتعرفوا عليهم؟ كاين لي زالكالا، لي زالكالينوتيرو، ولي زالوجين، وكاين لي غاز غار. اذا شكون هما لي جروب او شكون هو لو جروب دي زالكالان؟ هو لو بروميير جروب. يعني فاش كيتميزوا هاد لي زالكالان؟ ان عندهم ان الكترون سور لا كوش اكسترن. هاد المجموعه كامله، يعني كامله عندها الكترون واحد في لا كوش اكسترن. وبالتالي باش تكون هاد لاتوم ستابل يعني خاص يكونوا عندها يعني خاصها تحقق لا ريغل دو ديو ودو لوكتي. اذا هنايا خاصها تكون عندها 8 الكترون في لا كوش اكسترن، ولا تولي عندها 2 الكترون. وبالتالي مثلا هاد الليثيوم هي يعني غادي تكتسب داك لا ستركتور الكترونيك ديال الهيليوم، وبالتالي خاصها تفقد واحد الالكترون. اذا الا فقدات هاد الالكترون شنو غادي تولي؟ غادي تولي كاتيون. ديوم نفس الشيء بالنسبه لي زيليمون اللي كاينين في هاد المجموعه كامله. وبالتالي هاد لي زيليمون كاملين يعني هما باش يوليو ستابل، يعني فاش كيوليو دي زيون راه كيوليو عباره على دي كاتيون. دي كاتيون يعني واحد ايون بوزيتيف و افيك اون شارج بوزيتيف، لان كيفقدوا غير الكترون واحد. كاملين هادو كيفقدوا الكترون واحد، وهما كيتميزوا بانهم تري رياكتيف، يعني كيشاركوا بقوه في التفاعلات الكيميائيه. ندوزو للجروب الثاني. فشحال عندهم في لي زيليكترون دو فالونس؟ كاين 2 زيليكترون سور لا كوش اكسترن. اذا كاملين هاد لي زيليكترون، هاد لي زيليمون عندهم 2 زيليكترون في لا كوش اكسترن. ويعني فاش كيوليو كاتيون، يعني فاش كيوليو بلو ستابل من هاد لاتوم هادي، لان هاد لاتوم راه في لا كوش اكسترن ديالها راها ما عمراش، وبالتالي غتقلب على الاستقرار. اذا هي غادي تولي عباره على ايون، ولكن كاتيون يعني ايون بوزيتيف. وغيكونوا في هذا الجروب كامل، غيكون هذا الجروب الثاني غيكون كامل فيهم غيوليو دي كاتيون اللي عندهم واحد لا شارج بوزيتيف و دو شارج بوزيتيف، يعني كاتيون بلس دو شارج بوزيتيف. مثلا هنايا بي او 2 بلس، ام جي 2 بلس، يعني هادو كاملين اللي غادي نلقاوهم هنا فاش كيوليو عباره على دي زيون كنلقاو ليون 2 بلس. وهنايا عاوتاني ليون بلس، ليثيوم بلس، الهيدروجين غنلقاو وحده بلس فاش كيولي عباره على ايون. ندوزو للمجموعه الثالثه اللي هما لي زالوجين. اذا لي زالوجين هما هادو اللي هنايا. اذا هما هاد المجموعه اللي كاينه في هاد السطر السابع، يعني سيتيام جروب. هاد المجموعه سيتيام جروب في هاد الطابلو ريدوي، يعني في هاد الطابلو هذا اللي هو مختصر. اما في الطابلو الكبير راه ما يمكنش نقولوا في سيتيام، ولكن في 17 جروب. اذا هاد لي زالوجين باش كيتميزوا؟
كيتميزوا انهم عندهم 7 الكترون سور لا كوش اكسترن. اذا في لا كوش اكسترن ديالهم كاملين عندهم 7 الكترون. ما يهمش اينا كوش، واش ال واش ام واش كوش اخرى، ولكن المهم في لا كوش اكسترن ديالهم كتكون 7 الكترون. وبالتالي فاش كيوليو عباره على ايون شنو غادي يوليو؟ بطبيعه الحال هما غادي يقلبوا على الاستقرار. باش يكونوا مستقره خص تكون لا كوش اكسترن ديالهم ساتوري. باش تكون لا كوش ال ولا ام ساتوري خصها تكون فيها 8 الكترون. وبالتالي شنو غادي يديروا هاد لي زيلكترون هادو؟ غادي يكتسبوا واحد الالكترون باش تولي 8 الكترون. اذا هاد لي زاتوم كاملين كنلقاوهم فاش كيوليو عباره على دي زيون كنلقاوهم عباره على دي زانيون، يعني ايون نيجاتيف، دي زانيون و دي زانيون افيك اون شارج نيجاتيف. وهاد لي زالوجين هادو يعني ما كنلقاوهمش في الطبيعه يعني ذره واحده. مثلا نلقاو هاد الفليور بوحدو، لا كنلقاوهم عباره على موليكول دياتوميك. يعني دائما كنلقاو ديكلور ولا ديفليور ولا غير ذلك، يعني كنلقاوهم عباره على دي موليكول دياتوميك. وندوزو المجموعه الرابعه يعني جروب ولا فامي، اما كنقولوا فامي ولا جروب. كاين في الويتيام جروب. في الويتيام جروب قلنا في هاد الطابلو ريدوي، اما في الطابلو اللي كامل راه كاينين في 18 جروب. اذا هادو باش كيتميزوا هاد المجموعه هادو اللي كنسميوهم لي غاز غار، راه حنا هضرنا عليهم في الدرس اللي قبل. اذا كيتميزوا بانهم عندهم لا كوش اكسترن ساتوري وهما تري ستابل يعني راه لا كوش اكسترن ديالهم ساتوري، وكنلقاوهم على شكل مونو اتوميك، يعني كنلقاو الهيليوم النيون الارغون على شكل مونو اتوميك، يعني هما ما كيدخلوش في التفاعلات الكيميائيه لانهما تري ستابل. اذا هذا الجدول عنده واحد الدور مهم ان كيعطينا بزاف المعلومات على هاد لي زيليمون شيميك. يعني لا عرفت انا ليليمون شيميك لا بوزيسيون ديالو في واحد في لو طابلو بيريوديك كيعطيني الكومبورتمون ديالو، يعني كنعرف واش غادي يكتسب دي زيليكترون واش غيفقد دي زيليكترون بمقارنته مع لي زوطر زيليمون اللي معاه في الجروب. مثلا انا الا عرفت بان الليثيوم راه غيفقد الكترون باش يعطيني واحد ايون بوزيتيف، غنعرف بان حتى الصوديوم راه نفس الشيء اللي معاه في هذا الجروب راه حتى هما غادي يفقدوا واحد الالكترون. مثلا هنايا الفليور راه غادي يكتسب الكترون يعني غيولي اف موا، راه حتى الكلور راه غادي يولي سي ال موا لان راه معاه في الجروب. وكيعطيني فكره كذلك حتى على العدد ديال لي ليزون كوفالونت اللي كيديرها هاد ليليمون شيميك. مثلا الا خديت هنايا الكربون كنعرف بان الكربون عنده 4 الكترون في لاكوش اكسترن، يعني خاصو 4 الكترون اللي كيديرها يعني كيكتسبها بهاد لي ليزون كوفالونت. يعني شحال خصو من ليزون كوفالونت؟ خصو 4 ليزون كوفالونت. راه غنعرف في نفس الوقت بان حتى هاد السيليسيوم راه حتى هو راه كيدير 4 ليزون كوفالونت. باغ اكزومبل الا خديت هنايا الكلور، اذا الكلور راه كاين في هاد المجموعه هادي لي جروب دي زالوجين. اذا هاد الكلور راه كيدير واحد الرابطه مع الهيدروجين وكيكونوا ليه هاد لا موليكول اش سي ال. غنعرف بان حتى الفليور راه كيكون هاد الرابطه مع الهيدروجين وغيكون ليه واحد لا موليكول اش اف. مثلا الا خديت الجروب دوكسيجين اذا هو كيكون رابطتين يعني مع دو ليزون كوفالونت مع الهيدروجين. غنعرف نفس الشيء بان هاد لو سوفر راه حتى هو غيكون نفس لا موليكول، يعني غادي تكون H2S. بالنسبه لهنايا لازوت، اذا لازوت كيكون هنايا 3 ديال لي ليزون كوفالونت مع الهيدروجين كيعطيني هاد لا موليكول هادي NH3. غنعرف حتى هاد لي زاتوم اللي معاه وهاد ليليمون اللي معاه في الجروب راه حتى هما كيكونوا لي نفس لا موليكول، يعني كنلقاو BH3. يعني كيعطيني بزاف ديال المعلومات على هاد لي زيليمون شيميك. اذا كما شفتوا هذا الدرس راه بسيط بزاف، كيعطيني الاهميه ديال لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون شيميك. يعني هاد لي زيليمون راه ما
تبوش عشوائيا ما سولون دي كريتير وكيعطيني معلومات ان نعرف باش كيتميز ليليمون شيميك يعني يكفي انني نعرف البوزيسيون ديالو في الجدول، يعني المجموعه لمن كينتمي وانا كنعرف الكومبورتمون ديالو. اذا ندوزو لواحد التمرين تطبيقي. Un élément chimique appartient à la troisième période et au sixième groupe sur le tableau réduit de la classification périodique. 1. Donner la structure électronique de l'atome de cet élément. إذا شنو المعلومات اللي عطاونا بأن هاد l'élément كينتمي لا troisième période. إذا حنا فاش كيقولوا لنا appartient à la troisième période، شنو هي المعلومة اللي عطاوها لي؟ إذا فاش كيقولوا لي troisième période قلنا بيريود هما اللي كاينين في ميم ليني. اذا تروازيام بيريود راه لا تروازيام ليني. اذا لا تروازيام ليني يعني شحال كاين من كوش؟ كاين 3 كوش. اذا شكون هما هاد لي كوش؟ سي كا ال اي ام. اذا هذه هي المعلومه اللي كتعطيها لي هاد تروازيام بيريود. اي او سيزيام جروب، إذا فاش كيقولوا لي سيزيام جروب يعني شحال كاين من الكترون في لاكوش اكسترن؟ كاين 6 الكترون. وبالتالي الا كانوا 6 الكترون في لاكوش اكسترن حنا ما كندوزو لاكوش الاخرى حتى كيكونوا عمروا لي كوش الاولين، وبالتالي كا غادي تكون عمرات ب 2 الكترون و ال ب 8 الكترون. اذا هذه هي لا ستركتور الكترونيك ديال هاد ليليمون. 2 بريسيزي سون نيميرو اتوميك اي سون نون. اذا بالنسبه لو نيميرو اتوميك زد، اذا زد في هذه الحاله ديال لي زاتوم هو لو نومبر ديال لي زيليكترون. اذا في هاد ليليمون هذا سي 2 بلس 8 بلس 6 سي 16، وبالتالي زد est égal 16 اي سون نون. اذا هنايا لو نون راه طلبوه لنا، يعني خصني نكون حافظه داك يعني لو تابلو وكنعرف البوزيسيون ديالهم. اذا اللي عنده زد est égal سي لو سوفر. بالتالي سي ليليمون دو سوفر اللي كنرمزولو ب اس، اللي هو اللي جا في لا 3e بيريود و في لا 6e جروب.